السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في تاريخ الأمة الإسلامية نجد علماء وقفوا كالجبال أمام الفتن، متمسكين بعقيدة التوحيد ومقاومين للظلم والطغيان. ومن بين هؤلاء العلماء العظماء يبرز اسم الحسن البصري. في هذا الفيديو سنتعرف على دوره العظيم في حماية التوحيد ومواقفه الجريئة أمام الحجاج بن يوسف الثقفي. التوحيد هو أساس العقيدة الإسلامية وجوهر رسالة الأنبياء جميعا. من غير التوحيد لا يمكن للعبادة أن تكون مقبولة ولا للأمة أن تستقر. وقد أدرك علماء الإسلام منذ فجر الدعوة هذه الحقيقة، وجعلوا من حماية جناب التوحيد مهمتهم الأولى. كان الحسن البصري أحد أعلام التابعين، يعيش في فترة مليئة بالفتن والاضطرابات السياسية، ومع ذلك لم يكن مجرد عالم يتفرغ للعلم فقط، بل كان صوت الحق الذي يدافع عن عقيدة التوحيد في وجه كل من حاول الانحراف بها. تربى الحسن البصري في بيئة مليئة بالإيمان، وكان شديد التأثر بالصحابة الذين عاصرهم، مما جعله أحد أقوى المدافعين عن صفاء العقيدة ونقاء التوحيد. في المقابل كان الحجاج بن يوسف الثقفي وليا قويا وقاسيا اشتهر بظلمه وسفكه للدماء. حكم العراق بيد من حديد، ولم يكن يقبل أي معارضة أو نصح. رغم قسوة الحجاج وشدة بطشه، وقف الحسن البصري مواقفا تاريخية أمامه. لم يكن يخشى سوى الله، وكان يقول الحق مهما كانت العواقب. في أحد المواقف الشهيرة دخل الحسن البصري على الحجاج وقال له: يا حجاج، كم بينك وبيني حتى تخافه؟ لم يتردد في نصحه وتوجيهه رغم علمه بخطورة ذلك. مواقف الحسن البصري الشجاعة كانت درسا للأجيال القادمة، تعلموا منها أن لا يتنازلوا عن عقيدتهم مهما كان الطغيان. لقد علمنا الحسن أن التوحيد هو الأساس، وأنه لا مجال للتهاون في حمايته. كانت حياة الحسن البصري مثالا حيا على كيفية تمسك العلماء بجناب التوحيد في وجه الطغاة، ولقد ترك لنا إرثا عظيما من العلم والشجاعة. فهل نستلهم من سيرته قوة إيماننا اليوم؟